تحسين القرارات المتعلقة بالصحة والثروة والسعادة. المؤلفان البروفيسور ريتشارد ثيلر من جامعة شيكاغو، والبروفيسور كاس ساستين من جامعة هارفارد. فكرة الكتاب: عبر نتائج العديد من التجارب الميدانية، يأخذك هذا الكتاب في رحلة ممتعة داخل دماغ الإنسان، ليطلعك على المغالطات والانحيازات التي يسلكها الدماغ خلال عملية اتخاذ القرارات في جميع نواحي الحياة، وخصوصا المتعلقة بالقرارات المادية والصحية. دماغ الإنسان لا يعمل بشكل منطقي، فهو يتأثر بعوامل كثيرة جدا، وأهمها المحافظة على حياة الإنسان من الموت. كما يتأثر بالعاطفة أكثر من التحليل المنطقي، بل إنه يستخدم التفكير المنطقي لإيجاد مبررات لقرارات العاطفة، والتي تكون غالبا منحازة وغير دقيقة في الاختيار. كما يتأثر دماغ الإنسان بالعوامل الخارجية كالمسلمات الاجتماعية والإغراءات المادية، وبناء على هذه العوامل الداخلية والخارجية المتعددة، يتخذ دماغ الإنسان يوميا قرارات كثيرة، بعضها منحاز وبعضها غير دقيق وبعضها صائب. التعرف على انحيازات الدماغ والاطلاع على مغالطاته يعزز من قدرة الإنسان على اتخاذ قرارات سليمة توفر له السعادة والصحة والجهد والوقت والمادة. مراجعة الكتاب: بناء على نظريات عالم النفس دانيال كاهنمان، والتي طرحها في كتابه الشهير التفكير السريع والبطيء، حيث أشار فيه إلى انحيازات دماغ الإنسان والمغالطات التي يقع فيها، قام كل من ريتشارد ثيلر وكاس ساستين بدراسات وتجارب ميدانية اكتشفوا من خلالها الكثير من المفاجآت في المغالطات التي يقع فيها الناس بسبب نمط التفكير. مثال: السويد والدنمارك وجدوا أن في السويد تصل نسبة المتبرعين بأعضائهم في حال حدوث وفاة فجائية هي 86%، بينما في الدنمارك النسبة هي 4% فقط. وهذه النسبة تتشابه أيضا بين ألمانيا والنمسا، بل إن هناك فرقا شاسعا في هذه النسبة حتى بين الولايات داخل أمريكا نفسها، بالرغم من الاشتراك الجغرافي والمناخي والحضاري والديني، خصوصا في البلدان الأوروبية. إذن ما هو السبب في الفرق النسبي الكبير؟ السبب أقل مما نتصور. في السويد عند تعبئة البيانات لطلب رخصة القيادة، السؤال يكون بهذه الصيغة: ضع علامة X على المربع إذا لم ترغب بالتبرع لأعضائك في حالة حدوث وفاة مفاجئة. بينما في الدنمارك السؤال بهذه الصيغة: ضع علامة X على المربع إذا كنت ترغب بالتبرع لأعضائك في حالة حدوث وفاة مفاجئة. هذا السؤال يتطلب نظام التفكير البطيء، ولأن الإنسان يميل إلى الكسل في التفكير ويحبذ الأخذ بالمسلمات، أصبح الفارق في النتيجة هذا البون الشاسع، وهذا ما أطلق عليه المصطلح قوة المسلمات. ولو لاحظتم أننا جميعا منقادون بالمسلمات في حياتنا اليومية، فكم شخص مثلا يقوم بتغيير الإعدادات لجهازه الجديد عند شرائه؟ كذلك قام ريتشارد وكاس بعمل تجارب في كافيتيريا بعض الجامعات لدفع الطلاب للتقليل من كمية الطعام وقت الغداء، ورد فعلهم أيضا على اختيار أطباق معينة، وقد نجحوا في هذه التجربة بشكل باهر. أيضا قام المؤلفان بمراجعة واسعة لعمليات بطاقات الائتمان وطريقة المنافسة في أداء السيارات من ناحية استهلاك الوقود وغيرها الكثير. من هذه الدراسات والتجارب خرجوا بنظرية ملفتة، وهي: بالإمكان توجيه الإنسان أن يقوم بعمل ما وكأنه هو من اختار ذلك حسب طريقة العرض. أطلق ريتشارد كاس على ذلك مصطلحا جديدا، والذي أصبح متداولا بكثرة في أوساط الشركات والمؤسسات الأمريكية، وهو هندسة الاختيار. ومن هذا المنطلق اشترك ريتشارد ثيلر وكاس ساستين بتأليف كتاب الوكزة نودج، وهو الكتاب الأفضل مبيعا حسب نيويورك تايمز، واعتبرته صحيفة الإيكونومست
أفضل كتاب لعام 2008، وكتبت عنه هذه العبارة: الكتاب الذي أحدث تغييرا بارزا. بعدما قرأ رئيس الولايات المتحدة الأمريكية السابق باراك أوباما هذا الكتاب الرائع، طلب بتوظيف مؤلفي الكتاب ريتشارد ثيلر وكاس ساستين في الإدارة الأمريكية أوباما Administration، وطلب منهم إنشاء قسم جديد في الإدارة يراجع جميع الأمور التي تجنب المواطن الأمريكي الوقوع في الضرر عند اتخاذ قرارات فيها مغالطات، وحتى لا يقع تحت استغلال الشركات والمؤسسات التجارية التي تستغل هفوات الدماغ لاصطياد أكبر عدد من الزبائن. بالفعل تم توظيفهم وبدأت التغييرات تحدث في أمريكا، وقد قام بمراجعة كثير من الأمور الصحية والغذائية، وكذلك العقود التجارية ومنها عقود الإيجار، مثلا تغيير حجم الحروف ولغة الشروط وتحويلها من لغة مختصة بالمحامين إلى لغة يفهمها رجل الشارع. كذلك في مجال الغذاء والصحة، مثلا إخبار المريض الذي سوف يجري عملية عن نسبة فشل العملية بدل الاكتفاء بإخباره عن نسبة النجاح، والذي قد يغير قراره. هذا التغيير حدث أيضا في بريطانيا، حيث تم إنشاء قسم مماثل في الحكومة البريطانية يعرف بدائرة الوكزة، وهكذا تم إنشاء مثل هذا القسم في كوريا الجنوبية وأستراليا وغيرهم من الدول الأوروبية. ويمكنك شراء نسختك الورقية من الكتاب تصلك إلى منزلك بالرابط الموجود بمربع الوصف أسفل الفيديو وبأول تعليق. هذا الملخص مقدم لكم من قناة ملخصات كتب. لا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات. مع قناة ملخصات كتب، كل الكتب بين يديك في ملخص.